Alors nous allons aborder dans cette troisième partie la deuxième partie de la solution concernant les deux questions concernant les nombres complexes. Alors on a P de Z égale Z au cube plus racine carrée de 3 moins I facteur de Z au carré plus 1 moins Z moins racine carrée de 3I facteur de Z moins I. إذا هذا التعبير ديال P de Z اللي هو أمامكم. إذا la question était montrer que P de Z égale à 0 admet une solution imaginaire. إذا إلا بينا نبينوا بأن P de Z تقبل حلا تخيليا، إذا هذه لا سوليسيون خصها تكون على شكل B de I. إذا هذا هو الحل التخيلي لا سوليسيون ايماجينير. إذا غادي نحسبوا ماذا؟ P ديال B de I égale ومن بعد غادي نلقاو القيمة ديال B. إذا تبعوا معايا. Alors nous allons montrer donc que P de Z égale à 0 admet une solution imaginaire. Alors là لازم تتبعوا معايا الحساب لأن هذا السؤال واحد شوية معقد لأنه فيه بزاف ديال الحوايج. إذا P de Z تقبل حلا تخيليا يعني غادي يكون على شكل BI. alors بطبيعة الحال alors كتذكير إلا كان عندنا Z كيساوي لنا A زائد BI، إلا كان Z كيساوي لنا A إذا تسمى عدد حقيقي صفر دونك ان نومبر كومبلكس ريال، وإلا كان عندنا يعني Z كيساوي لنا BI فإن Z تيكون تخيلي صرف ايماجينير بيور. إذا هذه المسألة هي اللي غادي نشوفوا نطبقوها لأن هذه كما كتعرفوا سي لا فورم الجبريك، الشكل الجبري. هذا عدد حقيقي وهذا عدد تخيلي. الوغ إذا غادي نمشيو ونحسبوا ماذا؟ P de BI باش يكون BI هو لا سوليسيون ايماجينير أو الحل التخيلي. الوغ بطبيعة الحال غادي نعوض BI بزد في جميع ليكسبرسيون ديال P de Z. إذا غادي تشوفوا معايا هنايا عوض كتساوي لنا هي P BI au cube يعني Z au cube plus racine carrée de 3 moins I BI au carré plus 1 moins racine carrée de 3I BI Z moins I égale à 0. إذا غادي نحاول ما أمكن ننشر. جو في سامبليفيي. الوغ هنا نوتي عندي هنايا بي إي أو كوب. اش كنعرفو؟ كنعرفو بأن إي أو كاري إيكال أ كوا؟ إيت إيكال أ موان 1. واش غادي تساوي لنا إي أو كوب؟ غتساوي لنا هي موان إي. إذا بي إي أو كوب غتساوي لنا هي موان إي بي أو كوب موان علاش؟ لأن بي إي أو كاري كتساوي لنا موان 1. إذا هاد موان 1 هو اللي رديت هنا موان راسين كاري دو 3 موان إي بي أو كاري بلوس 1 موان راسين كاري دو 3 إي بي إي كتبقى هي ناقص إي إيكال à 0. إذا هنا غادي نحاول ما أمكن نجمع لي تيرم اللي فيهم إي ولي تيرم اللي ما فيهمش إي. ألوغ هنا غادي نمشي وغادي نلقى نعمل بإي. دونك هنا جمعت أولا tous les termes en I, donc il y a moins IB au cube, moins B au carré racine carrée de 3, plus IB au carré plus IB plus B racine carrée de 3 moins I. Alors, من بعد عملت ب I, j'ai factorisé par I, غتبقى لي هنايا moins B au cube, là plus B au carré, là plus B, وهنايا عملت bien sûr I غتبقى لي moins 1. إذا هذا هو le terme en I. Alors l'autre terme اللي ما فيه I هو ماذا؟ هو moins B au carré racine carrée de 3 plus B racine carrée de 3. إذا هنا غادي نعمل باش براسين carrée de 3B بيبقى لي le même terme plus racine carrée de 3 ديال B facteur de 1 moins B égale à 0. إذا هادو ce ne sont que des calculs ديال la simplification اللي هما بطبيعة الحال خصك تكون تعرفوهم. Alors من بعد باش ان بي دو بي اي ايكال 0 باش يكون سوليسيون ديال هاد لا سوليسيون بطبيعه الحال لاحظوا معايا ان هناك دو تيرم. عندي واحد لو تيرم افيك اي وواحد لو تيرم سون اي اللي ما فيهش اي. اذا باش هذه بطبيعه الحال تكون كتساوي لنا صفر لابد
هذا لو تيرم يساوي لنا صفر، وكذلك لو تيرم اللي هو اكوتي يساوي لنا صفر. Alors, dans ce cas-là, عندي racine carrée droit de b facteur de 1 moins b égale à 0. يعني هنايا moins b au cube plus b au carré plus b moins 1 égale à 0. إذا هذه عايز يطلع واحد شوية معقدة. Alors, la solution الأولى ديال هاد l'équation سميتها واحد. Donc هذا سي ان برودوي باش يكون نول خص b تساوي لنا 0 ولا b تساوي لنا واحد. باغ كونتر هذا فكرت عوضت بواحد ولقيتو بانه سي اون راسين، اذا جذر، يعني 1 est une racine ديال موان بي او كيوب زائد بي او كاري زائد بي موان 1 ايكال 0، اذا جذر، اذا كاين قابل للقسمه على بي موان 1. اذا كندير القسمه الاقليديه اللي كتعطيني ان موان بي او كيوب زائد بي او كاري بلس بي موان 1، الا لاحظتوا معايا ومشيتوا معايا غادي تساوي لنا ماذا؟ هي بي موان 1 فاكتور ديال موان بي او كاري موان 1. اذا عاودوها وتاكدوا منها. اذا من بين لا سوليسيون ديال 1 و 2 اشنا هي لا فالور دو بي اللي غادي تكون لي انا. الا خديت 0 il ne vérifie pas la deuxième solution. 0 الى عوضتها هنا ما كتحلش هذه المعادله بطبيعه الحال اللي كتساوي لنا 0. باغ كونتر الى عوضت بي ب 1 فبي فهو حل للمعادله الاولى وحل للمعادله الثانيه. اذا هو الحل اللي غادي ناخذه. اذا بي ايكال 1 هو الحل الوحيد اللي كيحقق المعادلتان واحده جوج. اذا بي ايكال 1. اذا بما ان لقينا بي اي اللي هو لا سوليسيون ايماجينير اللي هو الحل التخيلي، فاذا بما ان بي كتساوي لنا واحد فان الحل التخيلي هو اي اللي هو سوليسيون ايماجينير دو ليكواسيون بي دو زد ايكال ا 0. إذا الله يرضي عليكم هذا النوع من الأسئلة اللي خصكم تأقلموا معاهم في الحسابات. الآن ندوزو للسؤال الأخير. Alors هنايا دونك déterminer A et B tel que P de Z كتساوي لنا Z moins 1 moins I facteur de Z carré plus AZ plus B. إذا هنا عطاونا P de Z كتساوي لنا هذا التعبير، قال لك حدد قيمة A و B. ألوغ بطبيعة الحال اللي غادي نقوم به هو التالي. إذا غادي نحاول ما أمكن نبسط هذه العلاقة كاملة، يعني بالنشر غادي نحصل على هذا التعبير هذا، ومن بعد غادي نوضعو على الشكل ديال P de Z. إذا هادشي اللي درت في الحسابات ديالي. إذا غنخليكم بطبيعة الحال ديروهم تعاودوهم. ألوغ من بعد ملي كنلقى التعبير ديال زد او كوب زائد ا موان اي زد او كاري بلس بي موان ا اي زد موان اي بي، من بعد كندير ليدونتيفيكاسيون، اذا التماثل، اذا هذا التعبير هو هذا، وغادي نلقى بطبيعه الحال من خلال تماثل العبارتين بجوج ان ا موان اي كتساوي لنا جذر 3 موان اي، و بي موان ا اي كتساوي لنا 1 ناقص جذر 3 اي، وموان بي اي كتساوي لنا ناقص اي. بطبيعه الحال غادي نلقى من بعد بان ا كتساوي لنا جذر 3 و بي كتساوي لنا 1. اذا بي دو زد غادي تكتب على الشكل التالي: زد موان اي زد او كاري بلس جذر 3 زد بلس 1. اذا هذه المساله كيحطوها بزاف في الامتحان، وهذا بطبيعه الحال راه وطني. اذا تعلموا هذا النوع من الكتابات والحساب في الاعداد العقديه. اذا غادي ندوزو لا ديرنيير كيسيون، هو اننا غادي نحسبوا ليكواسيون بي دو زد égale à 0 dans l'ensemble C. Alors donc résoudre la solution P de Z est égale à 0, donc غادي نعوضوا هذه l'expression égale à 0. إذا P de Z moins I égale à 0, ou bien Z au carré plus racine carrée de 3, Z plus 1 égale à 0. Alors غادي نحسبوا لو ديسكريمينون ديال هذه ليكواسيون، غادي نلقاوه ايكال ا موان 1 لو فوالا. اذا دلتا نيجاتيف عندها دو سوليسيون كومبلكس دون سي، دونك حلين عقديين في سي. الوغ هما زد 1 اللي هما قدامكم ناقص جذر 3 على جوج بلس اي على جوج. اذا الاخر غادي يكون هو المرافق لو كونجوغي زد 2 موان راسين كاري دو 3 سور 2 موان 1 دومي اي. اذا لي سوليسيون ديال ليكواسيون هي هذه.
الو اذا اعزائي الطلبه، هذا قلت لكم وطني. اذا وطني تحط يعني هادو انواع من الاسئله اللي نتوما يعني ممكن انكم يعني تعرضوا لهم في الامتحان ديال البكالوريا. اذا الله يرضى عليكم حاولوا ما امكن يعني هذا التمرين انكم تعاودوه وتفهموا جميع، لان براتيكمون جي ديتايي براتيكمون تو لي زيتاب و توت لي زيتاب ديال لي كالكول، جميع المراحل. لان الفيديوهات اللي غادي يجيو من بعد غادي نتناولوا طرق اخرى ديال الحلول، كيفاش غادي نحلوا الشكل المثلثي، التحويلات، كيفاش نحددوا اشكال ديال المثلثات. اذا راه التمارين غادي بهذا التسلسل في هذا المضمار هذا. اذا الله يرضي عليكم مره اخرى حاولوا ما امكن تعاودوا هذا التمرين او تشوفوه، لانه فيه بزاف ديال الحوايج اللي هي انتريسونت. اذا مره اخرى الطلبه اللي شافوا هاد لي كابسول وبغاو يلتحقوا مره اخرى للجروب فردالي شانيل، ما عليهم الا يصيفطوا الاسم والتليفون ديال الجروب واتساب باش يلتحقوا به، باش نصيفطوا لهم يعني الامتحانات الوثائق في علوم الحياه والارض، الفيزياء والكيمياء والرياضيات. اذا نتمنى لكم اطيب الاوقات، دمتم في رعايه الله، الى اللقاء اعزائي الطلبه.